بسم الله الرحمن الرحيم. أصدقاء الصفحة، أخوكم في الله الدكتور حسن الجيراني يحييكم دائما وأبدا الإخلاص والوفاء ماشي يمينا. إبا مرحبا بكم ومرحبا بنا عندكم اليوم في ان تام لي نورمالمون انتيريسون ايسي لاكتواليتي سي لا فيفر افترز. دونك وليد بن عبد العزيز، سالي مون فرير. بتول اي سيرين، مرحبا بكم، السلام عليكم. سيغان بلوتو. دونك اليوم التام تاعنا سي لاكتواليتي يا ربي. دونك جيسبر بيان راكم تسمعوا مليح وتشوفوا مليح. خويا شعيب هاي هنا. Je vais vous présenter mon ami. C'est une chatte très douce. عاقلة مسكينة، تلمو عاقلة بزاف، نهزها كيما نحب انا. هاي ما تقولوش هو يعذب فيها، باسكو تفرح هي كي نهزها هكذا. هاي فوالا سي ما بيل. دونك شوفوا كيف نهزها. هاي مامي. هاي شوف، طبقي تعجبها زينة. هاي مامي. هاي مونج. هاي pas encore. Pas encore. High, corridor, ok. Et voilà. راني حاط شويه تليفون بعيد، دونك سامحوني نقربوا هكا باه نشوفوا بعضنا ونسمعوا بعضنا ان شاء الله. Voilà. thème تاع اليوم سي لا فيفر افترز. دونك نعطيكم شويه نبذه شويه خفيفه. لا فيفر افترز هي الحمى القلاعيه. دونك c'est une maladie virale, c'est une maladie hautement contagieuse. واش معناها hautement contagieuse؟ c'est pour mes chers étudiants اللي راهم يقراو en deuxième année ولا en troisième année مازال ما يقراوش لي مالادي. دونك سي مالادي فيرال، السبب تاعها هو فيروس اوتمون كونتاجيوس، العدوى تاعها مرتفعه جدا. لا موربيديتي اي à 100%. دونك فوالا واش معناها موربيديتي à 100%؟ ça veut dire في اون فيرم وين كاين لي زانيمو، دونك à 100% يتقاسوا كامل، ما كانش تاع نص يتقاس ونص ما يتقاسش. دونك سي اون مالادي ا موربيديتي 100%. الناس كي يهضروا شويه على فيفر افترز يخافوا. could you write and speak English? Je suis vraiment désolé, I'm so sorry because I have studied with language French and I have a lot of friends and fans here in this page who speak French. I'm sorry. Then I try to speak Arabic. هذا الأخ بلال عمر جرادات. I'm sorry. Donc قلنا سي با اون مالادي مورتيل باسكو الناس كبرتها بزاف. اني با مورتيل. لا فيفر افترز ما تقتلش، سورتو عند لادولت، عند البقرات، عند لي طورو، عند لي طوريون. لا مالادي هذه راهي ما تقتلش. بار كونتر عند لي فو راهي تقتل، عند لي جان راهي تقتل. الا تقتل باسكو دي فوا درنا دي ليزيون دو ميوكارد، دونك يتقاس لو كار تاعها. هذه السبب اللي يخلي الصغار يموتوا.
والسبب الثاني انه الام تاعو يتقاس الماميل تاعها، دونك حتكون فوت داليتمون، دونك ما تقدرش ترضع. فوالا انا نطمع فيها باه تسكت. هاي ماما اون فوت داليتمون، دونك الفو هذا ما ياكلش، سي بور سا. هاي دوري ماما يشوفوا كيف تاع الشاي. فوالا دونك كان اون فوت داليتمون، ما يرضعش لو فو. خويا لي تيرم ميديكال هضرهم بالعربيه والدارجه. يا اخي هذه روز بلونش دي تيرم ميديكال، راك تقولي تيرم ميديكال، ما كاش تيرم ميديكال، حنا قريناهم بالفرنسيه ما زولناهمش بالعربيه. هذه الحاجه الاولى. والناس اللي قرات الطب البيطري بالعربيه وعندهم لي تيرم ميديكال اللي ما يتبدلوش مهما كانت الصفه ومهما كانت اللغه. دونك كما قلت لكم راهي لا فيفر افتاز ما تقتلش عند لي سوجي الكبار، عند البقرات، عند المقاقز، لي طورو، لي طوريون، لي طورو دونغراسمون، لي فاش ليتير، لي جينيس. بار كونتر عند الصغار راهي تقتل لسببين. السبب الاول انها تكون عندها اعراض على القلب، والسبب الثاني انه العجل الام تاعو مريضه ما يرضاش، دونك حيموت. فوالا بارمي لي سيمبتوم تاعها كما باينين هما لي دو لا تمبيراتور، باسكو سي مالادي فيرال، حتكون عندها سخانه طالعه بزاف، تلقاو سخانه 41 42. اي بيان سور عندها تكون عندها دي ليزيون او نيفو نازال، تلقى دي ليزيون بوكال، تلقاوها شفاو على الال بركه. عندك نازال، بوكال، بودال اي مامير هذه تقدروا تقولوا مامال نورمال باه تشفاو عليها مليح. دونك هادو اون جينيرال لي ليزيون وين نلقاوهم؟ قلنا نازال، بوكال، نازال، بودال، بوكال اي غلوند، ولقاوها في لي ماميل. هذه عند لافاش. ونسينا ما قلناش بلي راهي ستي مالادي اللي كي توش لي بوفان ميم لي زوفان اي لي كابران، هادو راهم يتقاسوا ثاني. دونك باسكو هنا كي نحكيو لا فيفر افتاز نقولوا غير لافاش ميم لي زوفان اي لي كابران ثاني تقيسهم لا مالادي هذه. هاي نزيدك بنتي، هاي واش هو دوري ليهم هكا وكل. فوالا فوالا قلنا فيها cette maladie elle débute par des vésicules soit في la bouche soit قلنا au niveau de nez. تبدا بلي ليزيون هادو ومن بعد تصرى لها دي كومبليكاسيون ومن بعد لي فيزيكول هادو كيعاودوا يرتاحوا ويبقى الانيمال تاعنا بورتر سان. لا كوز تاع المرض هذه اللي هي ستان فيروس، قلنا ستان فيروس فيه ست سوش ولا ست سيروتيب. راكم حتشوفوها معكوسه اللي نورمالمون عندك الA، عندك سيروتيب A، عندك الاو، عندك السي، عندك سات، عندك 1 سات 2 سات 3 وعندك ازيا 1 بالك الله اعلم ازيا 1. دونك هادو هما لي ست سيروتيب. هادو هما الاسباب اللي سوش لي سيروتيب اللي يديروا لنا المرض هذا. كيما شت ان كومونتير دركا قال درنا فوالا خديجه خرياف قالت درنا ليبرساليفاسيون غير اذا كانت عندك دي ليزيون بوكال صافي دير في لا بوش، دونك قادر تلقى هيبرساليفاسيون. مي ديري في بالك ثاني انه قادر لا مالادي ال باس دين فاسون ديسكريت، ما يكونوش عندها دي سيمبتوم ولا دي ليزيون. دونك لانيمال اي مالاد راهو مالاد والفيروس كاين مي لي سيمبتوم ما يبينلكش لي سيمبتوم، واش معناها يمرض ويرتاح وحنا ما نفيقوش به. دونك هذه بات وكاين في حالات وين لو طابلو كلينيك يكون سيفير، يكون طابلو لقاو فيه لي سين كامل. لو دياغنوستيك كلينيك
se base sur les signes cliniques, et bien sûr qu'il y a un labo, qu'il y a un diagnostic de labo. Donc, les lésions, ils sont dans la bouche, sur les lèvres, ou la langue, le nez, l'espace interdigité, ou les sabots, juste les sabots, et les trions. هادو هما اللي يتقاسوا les lésions, تلقاو des lésions presque des aftes, et d'où vient le mot aphthose. Donc تلقاو des aftes, تلقاو des vésicules. Voilà, les vésicules قادر يرتاحوا وحدهم facilement, sinon قادر تصرى لك une seule infection وين الفيزيكول هذيك تنغار تخمج واللي عندك حاجه واحده اخرى. هذه سي لا سير كومبليكاسيون, سي et bien sûr la gencive كما راه يقول خويا بن سويقي نوفل. دونك هذه قلنا في لابوش. ما لقيتش كيف نزيد نصوت الحاجه اخرى. قلنا لي كومبليكاسيون قادر تصرى لنا اون سور انفيكسيون, لي فيزيكول هذوك ينغروا ويخمجوا ويديروا لنا بروبليم. لانيمال قلنا قادر يرتاح مي لا برودكسيون تاعو ما كانش, باغ اكزومبل برودكسيون ليتير تولي ما كانش, لابيتي تروح. دونك en général يقول لك la fièvre afteuse est une maladie à perte économique. هذه c'est le problème تاعها, c'est la perte économique. Donc même l'animal كي تقاس لنا l'animal, les symptômes مازالوا ما بانوش عليه. ديروا في بالكم بلي راه ميم لي سامبتوم مازالوا ما بانوش عليه, مي يقدر يترانسميتي لك لا مالادي. واش معناها؟ لو فيروس راهو فيه الاعراض ما بانوش, مي راهو يمشي لك في لا مالادي. هذا هو البروبليم الكبير, انه باغ اكزومبل في يكون عندك ان فوايي ويتقاس له ان انيمال. واش معناها؟ لانيمال راهو تقاس بانوا لي ليزيون, مي الاخرين تقاسوا مي مازالوا ما بانوش لي ليزيون. ليلفار يجو لو رول تاع مالا, يهز لي بات اللي عنده ويديهم يبيعهم باسكو المرض فيهم مي اعراض مازالت ما بانتش, يبيعهم الناس تشريهم, يجيبهم من عنده للدار. ابري كيلكو جور يخرجوا له لي سامبتوم ويديكلاري النوتر فواي. هذا هو الجشع تاع الفلاحين. الجشع تاع الفلاحين هو اللي خلى هذا الشيء يصرى. دونك جوست نقرا شويه لي كومونتير. محمد ياسين توحشت نعاود نولي نقرا, يا حسره فكرتني في الايامات دكتور. الله يسلمك خويا, رانا نقراو, رانا كملنا ورانا نخدموا ومازالنا نقراو ان شاء الله. دونك رانا شاك جور نتعلموا. كيسيون تاع رمناد pour le chat aussi. Non, c'est pas une maladie qui touche les chats et les chiens. Même c'est pas une maladie zoonose, elle ne touche pas l'homme. هيثم فيتو كومون ايفيتي لا فيفر افتاز. دوك نعاودو نحكيو فيها بتي برك, نحكيو شويه في لو طابلو, نحكيو على لا مالادي, ومن بعد نلحقوا التريتمون, نلحقوا البريفونسيون, نلحقوا لقدام حاجه. قلنا لا غيريزون تقدر يرتاح لانيمال تاعك من لا مالادي. واش معناها يرتاح من لي سيمبتوم او بو دو اون سيمين ا دو سيمين يرتاح, مي قلنا يبقى بورتور سان, يبقى ينقل لك المرض. وي كاينه منها لا فيفراتاز ترتاح وبالدواء عرب برك. كاين دواء, هذا كومونتير تاع خويا شعيب يقول لك فقوس الحمير يرتاح, مي البروبليم او موش فيه يرتاح. البروبليم راهي ترتاح سبونطانيمون, ترتاح وحدها, ما دير حتى تريتمون. اللهم تحب نقولوا بور اكسيليري من التريتمون تاع لي ليزيون ايتو, ترتاح وحدها, مي لانيمال اللي ريست بورتور سان. دونك لهنا لا مالادي قلنا سي مالادي فيرال. واش معناها؟ ما عندهاش فوالا. رمنات سي فوتر شا نرات با دو مونجي. وي باسكو كنت برا, هذا وين جيت لعنده, وما رانيش نوكلو بزاف الكروكيت باسكو عندها ديسيكال دير بروبليم تاع لي كالكول في ليران في لا بيسي. دونك راني نقلشو برك راني نقلش فيها برك بالكروكيت, سينو ما نمدها. سي با ان روبا نخلط لها. دونك نعاودو نوليو للسوجي تاعنا. قلنا لانيمال راهو يرتاح وحده
ماشي شرط نمدولو. كاين ثاني اللي قلنا فوالا قاعد يقول لك تمدلو ثاني الغرس والشب. هذاك الغرس والشب وقلنا تريتمون سيمبتوماتيك تاع لي زاف تبارك اللي نديرو في الفم اللي نديرو في لاجونسيف اللي في لا لونغ. دونك حدير تريتمون سيمبتوماتيك هذا ما كان. دونك قلنا لو تريتمون يا با دو تريتمون باسكو لا مالادي ترتاح وحدها. بار كونتر كاينه لا بريفونسيون. لا بريفونسيون عندك le seul moyen de prévenir la maladie, c'est la vaccination. La vaccination, le problème, oui, nous avons un vaccin polyvalent. Tu as les types, tu as les sérotypes. عندك 7 souches. لازم chaque vaccin يقيسنا une souche. واش معناها؟ في 2014 كانوا عندنا دي فواي تاع لا فيفر افتاز. دونك كي داروا بريلافمون داروا لي زاناليز لقينا سيروتيب سي الاو نورمالمون. لقينا لا سوش سي الاو ودرنا الفاكسان كونتر لا فيفر افتوز سوش او. on a vacciné les bovins contre le sérotype O. Mais les jours qui viennent justement خويا سي بور سا انا درنا اللايف هذا اليوم باه نحكيو حنا اونتر زملاء اطباء نحكيو على الموضوع. ماذا بينا انا نمد رايي وانتم تمدوا رايكم ان شاء الله ورانا نحكيو. لاباج هذه ملتقى نتلاقاو فيه ونشتركوا فيه في المعلومات. هذا خويا مراد امير قال لاباطاج. مازلنا ما لحقناش لي طاب تاع خويا مراد على لاباطاج مي اون فا بارلي. قلنا لو سول موين اي لا فاكسيناسيون. نخليو لا فاكسيناسيون وحدها باسكو حاب نكريتيكي شويه في لا فاكسيناسيون مي نوليو في لو بلان دورجونس. لو بلان دورجونس مونديال كي تكون عندك ان فوايي تاع اون فيفر افتاز. كي يكون عندك معليش خاوتي راني نهدر ومن بعد نريبوندي لي كومونتير تاعكم. دونك جوست نكمل هذا برك. خويا اسامه قال لك سيت اني لا سوش سي سات 1 نو كاين سات 1 كاين الا وكاين الاو 3 سوش. ما عليناش نكمل برك رابيدمون خاوتي ونعاودو نتناقشوا شويه في لي كومونتير تاعكم. دونك قلنا اون كا ديرجونس فوالا سامحوني دوكا حنسوبريمي هادو بعد نعاودوها. ان دو 3 4. دونك راكم تشوفوا في ليماج معكوسه باسكو راني نخدم بلا كام فرونتال. قلنا في اول حاله كي يكون عندك ان فوايي في بلاصه معينه. قال بار اكزومبل اغيليزان في بلديه معينه في فيرما معينه لقينا لا فيفر افتاز. لهنا وشي هو ما نلعبش خلاص. لهنا سي لاباطاج تاع تو لي زانيمو. نذبح لي زانيمو كامل. علاه؟ باسكو قلنا هذا لانيمال بانت عليه الاعراض. ان اوتر انيمال عنده لا مالادي مي ما بانتش عليه الاعراض. انا في انتظار انه يبانوا الاعراض لا مالادي قاعده تمشي. سؤال اساسي والمهم جدا ما طرحتوهوليش. سي لو مود دو ترانسميسيون تاع المرض. كيف ينتقل المرض ينتقل عن طريق لي سيكريسيون اي لي اكسكريمون تاع الانيمال. واش معناها؟ ينتقل عن طريق جوتاج حاشاكم الخنونه. ينتقل عن طريق اللعاب الحليب امام لي فيساس الخماش تاعهم حاشاك وينقل يكون فيه المرض. هذه الحاجه الاولى. يجي حيوان واحد اخر ماهوش معني بالمرض باسكو لو كونتاكت ديريكت ينقل المرض هذاك. كاين يجي ان اوتر انيمال باغ اكزومبل لو شيان واش يدير؟ يخش للفيرما طب يهز لا مالادي في رجليه. لو فيتيرينير يخش يداوي باغ اكزومبل في فيرما فيها فرافتوز ويهز لا مالادي في الصباط تاعو. يهز في يديه يهز في شعره ميم لي فيتمون تاعو ويهزوا لا مالادي باسكو يقول لك دي غوتلات تنتقل عن طريق الهواء. ما نقولوش الهواء هواء معدمه ولكن ينتقل عن طريق جزيئات تاع اللعاب ولا تاع جوتاج كيما نقولوا حاشاكم خنونه كي يعطس
دونك جزيئات دقيقه جدا تمشي شويه في الهواء، ما يهزهاش الهواء يترونسبورتيها 60 كيلومتر، مي تبقى في زون محدوده جدا خاصه في الكوري. دونك يهزها لو فيترينير، يهزها الكوليكتور تاع الحليب، يهزها ان كاميون اللي يجيب لك الماكله. ميم كاين دي زيلفر اللي عنده لاباي، عنده القرط، عنده كذا ويبيعها وهو عنده لا فيافر افتاز، دونك القرط هذاك يهزو معاه لا مالادي. دونك هذه هي طريقه الانتقال تاع المرض. اي حاجه تكون لو كونتاكت ديريكتومون ينتقل المرض. دونك هذه طريقه الانتقال. قلنا اول حاجه في البلان ديرجونس كونتر هذا المرض اللي هو وباء. دونك اول بلان سي لاباتاج تاع لي زانيمو في لا فيرم هذيك، اي لي زانيمو اون كونتاكت اللي راهم اون كونتاكت مع هذا الفواي. هذه الاولى سي لاباتاج. قلنا لاباتاج هذا اول ميزور ابروندر. دوزيام دي شوز هذه نوصي خاوتي الفلاحين ونوصي خاوتي الاطباء يوصيو ثاني الفلاحين اللي راهم يداوون، باسكو لو ميساج راهو يمشي هكا لي كادافر، باسكو حنا نغفلوا نقولوا لانيمال راهو مريض دونك باين مي دير في بالك لو كادافر ثاني راهو ترونسبورتور. وبالعكس الكادافر كي تخرجوا واحد ماتت له عجله يديها راس الجبل يرميها، دونك شو معناها؟ يجي الذئب ياكل وينقل المرض، يجي الكلب ياكل وينقل المرض، لي زوازو حاشاك اللي ياكلوا الجيفه الغرابيتو يجي ياكل وينقل المرض. دونك راك حطيت اون بومب حطيتها في الخلا وقلت لها انفجري. دونك لي كادافر ليليميناسيون تاعهم لازم تكون ستريكت. ليليميناسيون كي نقولوا شي هو سي لونفويسمون، يتدفن والجير ويتردم ويا ربي. دونك هذه ليليميناسيون تاع لي كادافر. Deuxième mesure à prendre, c'est la surveillance et la traçabilité des animaux. Donc كي نشوفوا حنا الحيوانات اللي في المنطقه هذيك ديريكتومون نروحوا نديروا احصاء. واحد عنده 10 بقرات، نقول لك تبيع بقره واحده، قول لي وين تباعت ونجيب الراسه نتاعها وين راحت. هذه سي لا تراسابيليتي تاع لي زانيمو اي لا سيرفايونس تاعهم. لازم تقعد المنطقه هذيك معزوله، وحتى ان انيمال لي دي بلاصه نكون على بالي به وقت دي بلاصه وين حيروح يدي بلاصي، باسكو كنت تفوتو ديكلونشا راهو سوق كبير. دونك قلنا لا سيرفايونس فوالا لا سيرفايونس اي لا تراسابيليتي. فوالا لا سيرفايونس اي لا تراسابيليتي تاع لي زانيمو في لا زون هذيك. سي مالادي انديميك، وباء تاع الحيوانات. دونك واش نديرو؟ كاينه لا ميز اون كارونتين. واش من ميز اون كارونتين؟ نحوط ان ريون كبير، نحطو على ريون كبير. كي نقولوا ريون هذاك واش نديرو؟ كيما تاع لي فيلم كي تاع يجيو لي زومبي هذوك كيبداو ياكلوا. واش يديروا؟ يجي لارمي تاع الامريكان زعما ويحوط على لي زومبي هذوك ويخرج واحد ومن بعد تمشي وتلحق للبطل ويموت البطل وتاكل الدنيا بعضها. دونك لا ميزون كارونتين هو انه الحجز الصحي على المنطقه هذيك. دونك لازم يخشوا غير لي بروفيسيونيل، لي فيتيرينير بلي توني جوطابل، كلش جوطابل. ميم يلبسوا دي بروتيج بيي يغطي ميم الصباط، يغطي ميم لي بوط جوطابل، كلش جوطابل. كي نقولوا جوطابل موش كي يخلص يطيش لي غون في لابوبيل. جوطابل صافي يدير يتحرك ويتردم. هذا هو، هذه هي لا ميز اون كارونتين. والمعلومه الخامسه هذه، دونك هذه راني نديرها كيما هكا. سي با اسكو سي ابليكابل هنا في الجزائر، اسكو سي ابليكابل وي نو. اللي هي يقول لك انه كي يكون عندك في بلاد فيها لا مالادي، ان بي اللي تكون عرضه لهذا الوباء وتكون ديكلاريها من عند لالا لويو، باسكو هي اللي ولات تتحكم في لو موند دركا، سي با على واش دخلنا حنا في لويو. دونك
كي تكون عندك وباء بلد مشهور بهذا الوباء، يقول لك ما نقتلوش لي زانيمو كامل. واش نقتلو غير لي زانيمو توشي، ماش نقتلوهم، سي الذبح يذبحوا نورمال. دونك الذبح الصحي يذبحوا، ويذبحوا لي زانيمو اللي راهم اون كونتاكت ديريكت، مي لي زانيمو اللي في المنطقه هذيك ما يذبحوش، نفاكسينيوهم ونقعدوا نعسوهم. دونك يقول لك سي لاباطاج، هذا سي لاباطاج بارسيال، ما نقتلو ما نذبحوهمش كامل، ولكن نذبحوا جزء برك صغير، والجزء اللي بقى نفاكسينيو ونقعدوا نعسوهم. هذه هي الامور اللي حكينا فيها. درك واش نوليو نحكيو، نعاودو نحكيو. اي بيان سور خويا عبدو زواوي، سي فوتر ديرني كومونتير، سي لا ديزانفيكسيون. هذه حاجه باينه، قلنا اوليو نديزانفيكتي وندير مشكل روحي، نخدم كلش جوطابل احرق اردم لانسينيراتور. دونك حتكون شويه فيابل، باسكو مع لا ديزانفيكسيون واش ديزانفيكتي واش تخلي، ميم نيتيليزيو البيديليف لوطوليف، هادو سي اوبليغاتوار في اي فيرما من المفروض يكونوا. ميم لو فيترينير هنا يجو لو رول تاع ترونسبورتور تاع لا مالادي، من المفروض انه ثاني يكون شويه متشدد في لا ديزانفيكسيون كما راك تقول. في لو ماتيريال لازم يكون حريص جدا باه ما يقولش المرض. دونك قلت لكم قبيله حاب نمنشر شويه في لو فاكسان. قلنا في لو فاكسان كاين 7 سيروتيب، كاين الA، كاين الB، كاين الO، كاين الC، كاين SAT 1، SAT 2، كاين SAT 3، وكاين ازيان 1. هادو لي سوش اللي يديروا لنا المرض. المشكل انه قال لك كاينين دي فاكسان وين تفاكسي باغ اكزومبل ان سوش، باغ اكزومبل ان سوش تفاكسينيها تقدر تعطيك مناعه شويه على الاو باغ اكزومبل. مي في لو كا تاع الفيافر افترز دقيقه خويا مراد امير، سي اون زونوس مينور. Non, c'est pas une zoonose, c'est une zoonose accidentelle. Wesh معناها accidentelle que l'être humain en immunodéficience بعيد الشر سيديان، واحد مريض بالسيدا ولا عنده واحد لا تيبركلوز ولا عنده ليمونيتي تاعو نول، دونك هذاك il sera peut-être touché, peut-être, c'est pas forcément. Donc c'est pas une zoonose, la fièvre aphteuse, ni zoonose mineure ni rien. Donc c'est une maladie accidentelle. يطرى فيها واحد تكون عنده ايمينوديفيسيونس. هذه هي. في الجزائر البروبليم انه في الجزائر كاين لو تيب A، كاين لو تيب O اي سات 1. هادو 3 سيروتيب اللي راهم يكونتامينيونا في الدنيا، والبروبليم انه رانا فاكسينيو غير كونتر لو تيب O. واش قاعدين نستناو حتى يجي تيب A، وقت نستناو حتى يجينا السات 1 هذا اللي راهو ثاني اون كوز. دونك رانا فاكسينيو كونتر ان سيروتيب ودو سيروتيب ما هضرناش عليهم خلاص. هذه كي نقولوا ما هضرناش عليهم، ماشي حنا لي براتيسيان وماشي الايطاتيك باه ما نظلموش الناس، مي لي ريسبونسابل تاع لا مينيستير. كما قال خونا ثاني شت ان كومونتير هكا طلع هرب لي شويه، قال لك بليزيور سيكتور امبليكي في هذا الواحد. ما نقولش بليزيور سيكتور، مي نقدر نقول دو سيكتور، سي وزاره الداخليه ووزاره الفلاحه. باغ اكزومبل كي نقولوا بليزيور سيكتور سا في دير سانيتير تجاره الدنيا، انا نقول سيكتور واحد ولا زوج. دونك البروبليم الكبير رانا فاكسينيو كونتر الاو وخلينا دو سيروتيب. ما عليناش، خلينا سيدي نفترضوا انه كاين تيب واحد اللي هو الاو، باسكو هو اللي قاسنا في 2014. فوالا لو تيب او هذا سي سيروتيب او. الفاكسان تاعو كيفاش ندير سيروتيب تاع الفاكسان؟ لا فاكسيناسيون شو يقول لك؟ اون بريمو فاكسيناسيون جي 1، فوالا جي 1 فاكسينيو، نديرو اون فاكسيناسيون ومن بعد رابيل بريمو فاكسيناسيون رابيل ابري 2 à 3 سيمان. واش معناها 20 جور نعاود ندير رابيل، ومن بعد رابيل شاك 6 موا، كل 6 شهور نديرو رابيل تاعنا تاع الفاكسان.
اسكو لو بروتوكول هذا يريسبكتي و نو. حنا هذا البروتوكول شوفوا واش كاين ني 6 موا ما كانش، تاع رابيل تاع 20 جور ما كانش، الجي 1 وما كانش. احنا واش يفاكسيني اليوم ومن بعد رابيل ابري قادر عام، فوالا هو الماكسيموم عام. باغ اكزومبل يديروا فاكسان في افريل، قادر كما سنا داروا في افريل العام الجاي يديروها في سبتمبر. دونك واش تولي لك 18 موا مثال، حتولي 18 موا. دونك لو بروتوكول ني با ريسبكتي. واش معناها لو تيب او ما درنالوش كونترول؟ واش معناها؟ معناها لا فاكسيناسيون اللي رانا نديرو فيها ستون بيرت، ما نقولش بيرت ايكونوميك مي نقول اون بيرت دو طون. باسكو لا اذا ما كونتروليتش لا مالادي راني خليتها غير قاعده تمشي. واش معناها؟ كما نقولوا حنا اذا كان عندي اون مالادي، عندي مرض، اذا ما قصتش العلاج، اذا ما عالجتوش بطريقه صحيحه، واش معناها؟ راني خليت الاعراض تزيد تتعقد اكثر واكثر. اذا كان لانيمال هذا شويه غراف حيولي طري غراف، دونك سواء نقيس لا مالادي سواء ما نقيسش. دونك حنا باليستوار هذه تاع لا كومباني دو فاكسيناسيون رانا عند بالنا رانا كونترولينا لو تيب او بركا، خلينا ساطعه عند بالنا كونترولينا لو تيب او، مي لو تيب او وما كونتروليناش باسكو لو بروتوكول ني با ريسبكتي. مي شيف كونفرير اي كونسور اللي راهم يشوفوا فيا دركا، s'il vous plaît, si vous êtes impliqué في هذه l'histoire تاع لا كومباني فاكسيناسيون، هزوا لنا لا نوتيس رحمه على والديكم وقولوا لنا اسكو الهضره تاعي صحيحه ولا غلطه. لو بروتوكول لي تاع الفاكسان تاع لابو اللي يخدموا بعد واش يقول لك؟ يقول لك فاكسيناسيون بريمو فاكسيناسيون رابيل دون 2 3 سيمين ومن بعد رابيل شاك 6 موا. واش معناه كي نقولوا حنا شاك 6 موا؟ دونك باغ اكزومبل نديرو شيما تاع لي زونتيكور. راني حدير لكم لا كورب بالعكس باه تجيكم صحيحه. دونك جي 1 هذه جي 1 درت الفاكسان، دونك لو طو تاع لي زونتيكور يطلع اون بروغريسيون طب ومن بعد يعاود يهبط لو طو تاع لي زونتيكور. مي هذه اللي هنا قلنا في الجيفا باغ اكزومبل ابري 20 جور نعاود ندير باغ اكزومبل دوزيام رابيل تاع الفاكسان. واش هو؟ يزيد يطلع لي زونتيكور يلحق لسيرتان نيفو، نقولوا باغ اكزومبل النيفو هذا ويولي ستابل اوب يهبط لهنا واش معناها؟ سي موا. دونك كي يلحق السيزيام موا تهبط لو طو تاع لي زونتيكور. واش نعاود ندير هنا؟ نعاود نزيد نجيكتي لهنا ندير الفاكسان تاعي يزيد يكمل الفاكسان. لحقت 6 موا نعاود ندير الفاكسان زيد تمشي انسي دو سويت. هكا يكون عندي لو طو تاع لي زونتيكور ستابل. مي حنا نو، شوفوا واش يديروا. حنا يقولنا جي 1 فاكسيني يلحق لسيرتا سوي تاع لي زونتيكور يعاود يهبط. ما كانش فاكسيناسيون هذه هنا ما كانش. واش معناها؟ يعاود يهبط يولي زيرو. نعاود انا ندير رابيل انيال باغ اكزومبل انيال ها ولا هنا مثال انيال نعاود ندير الفاكسان تاعي يلحق لسيرتان ساي ويهبط. انا المشكل ها لو ساي تاعي بنقول لو ستاتيو ايمينيتير تاعي راه صحيح. دونك لهنا ها واش قاعدين نديرو حنا؟ كاين ايشاك تاع لا فاكسيناسيون، ربي يجيب الخير. جو با لي ريسبونسابل نورمالمون على بالهم هز لا نوتيس باك تاع الفاكسين اللي راك تسربي فيه لي فيترينير وتلقاه. هذه الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه لي فيترينير امبليكي في الكومباني دو فاكسيناسيون il faut signaler par écrit que le protocole n'est pas respecté. On n'a pas respecté le protocole. Plus ou moins تكون عندكم لي ريسبونسابل راح يسمعوا بالقضيه. دونك سامحوني حنقعد شويه تعبت ونحكي مع خالتي اي فوالا سامحوني. دونك نعاودو نشوفوا شويه لي كومونتير.
لمنع انتقال سريع الحيوانات السليمة. هذا بن سويكي نوفل، والله ما بالي واش هو التسبيق تاعها واش حكيت من قبل. تشيزي بيغال هذه ماشي هو. اسكو لا فيوند كونجلي بو اتر كونتاميني؟ نو، ما تكونش كونتاميني باسكو اون كونجيلاسيون دو 48 اور صاي لا كاركاس تولي سان. هذا بن سويكي نوفل. والفلاح الساق تيكون فيه شحنة فيروسية أعلى بيان سور. النقل بالسيارة رانا قلنا أي حاجة اون كونتاكت اون كونتاكت راح تنقل لنا المرض. خويا مراد أمير افيك موبيليزاسيون دو بليزيور سيكتور. هذا هو الكومونتير اللي قلت لكم هرب قبيله وحكمته متلبس. لولا هورسيداتيك هذه. Est-ce que l'homme aussi peut être infecté? Non, c'est pas une zoonose. Donc اللي تنفيكتا قلنا اللي عنده المناعه تاعو ضعيفه بزاف، هذاك هو اللي تنفيكتا. كي نقولوا ضعيفه برسك معدومه كما بعد الشر وربي يعافينا. الناس اللي مرضى بالسيده فقدان المناعه المكتسبه دونك تقيسوا لا مالادي. عبدو زواوي لا ديزانفيكسيون بالتي اش 5. قريت خويا زواوي يقول لك هذو لي برودوي ديزانفيكتون ما ياثروش بزاف باسكو شغل لاسوش ميم في لاسوش الميم شغل ولات شويه ولات قبيحه. دونك هذو لي ديزانفيكتون كلاسيك عادوا ما يديروا لها والو. عبد الغني لي سوش ديكلاري اوفيسيالمون سي ا او ايسات 1. هذا واش قاعدين نحكيو. والبروبليم انه قاعدين فاكسينيو غير كونتر الاو. والمشكل الكبير خلاص انه ليستوار هذه تاع لا فيفراتوز ديكلونشي اغيليزان صافي 3 او 4 موا ملي صرات. من المفروض كي تصرا ساي سي بون فاتو صرات لقاو كا واحد سي بون سي لا فاكسيناسيون تبدا لا فاكسيناسيون. داروا الروطار هذا كامل حتى اليوم. اي فوالا. بالعيد عبد السلام امي في الجيري ما عطاوناش لي سو تيب لي قيسونا. سي خويا راه اوفيسيالمون ديكلاري سي ال او سات 1. هذا خويا حمزه علاء الدين. راك صحيح دكتور راك صحيح دكتور. اني نخدم فيها وقريت بيان لا نوتيس راك اكزاكت. بارك الله فيك. هذه شهادة من رجال الميدان. بارك الله فيك خويا وربي يعينكم ان شاء الله. اي فوالا سي انترفيت لابو تاع انترفيت. وياتينا من هناك الخبر اليقين من طرف الدكتور عبد الله علواش. هذا قال لك من هذا السبب لانه الطب البيطري مريض. اكزاكتوم. لا من اخلاقيات مهنه ولا هم يحزنون. خويا عبد الله تحياتنا. ماريونيت سونا سيل فو بلي نقصوا من لي كومونتير خليونا نسمعوا. اي فوالا. في المستقبل ان شاء الله اللي ما يحبش يشوف لي كومونتير يجليسي برك يجليسي يدو لا غوش فير لا دروات دونك تنحى البارير هذه تاع لي كومونتير. لولا بارك الله فيك بغير مزيان ان شاء الله ربي يوفقكم ان شاء الله. On a déjà parlé de ça docteur. Ils ont dit que on n'a pas les doses de rappel. Donc ما كانش دي دوز دو رابيل. دونك الدوله قاعده تعطيش في الصوارد تاع الفاكسان وصوارد تاع لي فيتيرينير اللي راهي تسلك فيهم. والبروبليم مازالو كاين. هذا هو المشكل. البروبليم انه مازال كاين ما عالجناهش. ربي يجيب بخير ان شاء الله. اكزاهان هذه ما شوش من اللغه اللي كاتبين بها. تيست دكتور كيف نديروا ليه؟ واش من تيست؟ كانش تيست عندك تقصدي ولا تقصد والله ما عم بالي. دياغنوستيك قلنا دياغنوستيك كلينيك. دونك اون سو باز على لي سيمبتوم لي ليزيون اي بيان سور دو لابوراتوار يدير لي زاناليز. حليمه يزير ربي يجازيكم الخير. الله يجازيكم بارك الله فيكم.
مراد امير باي باي لي كونجي. الحق وقت البحر اخويا، قعدوا فيها وحدكم لي طاتيك. ربي يعينكم ان شاء الله، ربي يعينكم. رانا توس انكريميني في هذا البروبليم هذا. وابسط مثال انه اللايف هذا اليوم انا ما خدمتش الكومباني دو فاكسيناسيون، ما يعنيش اني نبقى جابد روحي دراهم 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 دراهم. لا لا يا اخي، هذا الموضوع يهمني ويهم الاقتصاد ويهم الزملاء ويهم خوتي الطلبه، دونك نحكيو فيه. هذه هي، نتبادلوا الافكار، نتبادلوا المعلومات، نتبادلوا الحقائق اللي راهي في الميدان، وربي يقدرنا ان شاء الله في الخير كامل ان شاء الله. عبد الرحمن معتيق لي سوج دوفيان بلو ريزيستونس سي اون ريسبكت با لو بروتوكول. ربي يهديهم برك. هذه هي، ربي يستر. اندemnisation en Algérie à 50%. والله غير نو، ما مون افي نو خويا. موربيديتي يظهر لي راهي كبيره بزاف، ولو تروبو تاعنا ا تو مومون قادر يشعل. نور اليقين ايمان، جيت مع التالي ممكن تعطيني ملخص على واش راك تحكي؟ ملخص بوحدو يطلب مني ساعه. معليش الاخت نور اليقين كي نكملوا ان شاء الله عاودي الفيديو راني يكون ان شاء الله مسجل وتابعيه ان شاء الله. بشير بوشنتيف، سلام، انا تلميذ بريمير اني فيترينير من لو ماروك، كنتمنى تبقى دير لينا دروس بحال هذو في المستقبل، وشكرا بزاف. ان شاء الله يا اخي رانا هنا لا كتب ربي كشما في خدمه الطب البيطري للعموم، و كش ما يخصكم ان شاء الله رانا هنا الشيء اللي قدرنا ان شاء الله نمدوه. مجيد جاجي مجيد، tous les acteurs de santé animale sont concernés prévus et étatiques. نو حنا ما نقولوش، قلت لي زاكتور مي خويا مراد راه قال سيكتور. دونك كي نقولوا حنا فيترينير ايتاتيك، فيترينير بريفي، اي ميم ليلفور، واش معناها؟ سي السيكتور اغريكولتور تابع لوزاره الفلاحه. هادو في ثلاثه تابع لوزاره الفلاحه، سي ان سيكتور. دونك هنا نعتبرو سيكتور واحد. بار كونتر باغ اكزومبل الفواي تاع بريسيلوز، هنا سي هنا كارثه كبيره. دونك تولي لاغريكولتور، تولي ميم كوميرس، باسكو كاينين ناس كي فون كوميرس دو لي. لا سونتي باسكو سي اون زونونس ماجور اللي تقيس الانسان، دونك حتكون حوايج بزاف كيما هكا. سي بليزيور سيكتور اللي يتقاسوا، وربي يجيب خير ان شاء الله. حمزه بعلوج، خاوتي كاينين دي كومونتير، سمعت كاينين دي كومونتير لي يفوتوا ما يخرجوليش لهنا، تلموا لي كومونتير بزاف ما يخرجوليش. دونك اذا واحد ما ريبونديتوش ما يزعفش ولا حاجه، باسكو والله ما يخرجولي، وراني ريبوندي لي كومونتير واحد ورا واحد، الشيء اللي راه يخرج لله ما نعاود ندير، نعاود نرجع. ليندا افريل سالو، السلام عليكم. ما بقاش افريل بزاف ويخرج. خويا سولو، salut docteur, je suis une prof d'éducation physique sportive et je suis amoureuse des animaux, je me cultive. Voilà, affiché plus. Merci beaucoup. Eh ben, أو جالك التعيينة. هاي ركض هنا بيتفرج عنها كي. بدا الفيبرار يخدم. ويا عبد الله علواش، قرب لي سباس فيتيرينير، وقربت جي تي فيا، وقربت تيكجدا، وكاين الباماد تاع تونس. دونك يا اكتيفي شويه، لم شويه دراهم نروحو نبارتيسيبيو في لي سيمينار ان شاء الله يا ربي. قيد فيبري يا عيني هتغمضوا. يا تحل ارقدي ارقدي، اي ارقدي، هلا عيني اي.
دونك هذه هي خوتي ملخص غرغر ان شاء الله خويا عبد الله ربي يوفقك ان شاء الله. دونك هذا هو الموضوع تاعنا تاع اليوم. C'était la fièvre afteuse et le non-respect dans le protocole vaccinal et le non-respect dans la souche اللي درت لنا المرض هذا. دونك لا فاكسيناسيون ربي يجيب الخير ان شاء الله، ربي يقدرنا ان شاء الله يا ربي. وكش ما يخصكم ان شاء الله عندكم سواء تحطوا لنا دي كومونتير ابري شاك كومونيكاسيون ولا بوبليكاسيون نديروها، سينو اون بريفي تبعثوا لنا دي ميساج انونيم ونجاوبكم ان شاء الله نكتب ربي. مي ماشي تاع ليكا صالي دكتور عندي ان شيان عنده دياري واش ندير له. دونك لا دياري راهو بليزيور اجون كوزار، اسباب بزاف اللي دير دياري نعطيك انا تريتمون وقادر ما تقيس، قلنا لا مالادي ما تقيسهاش. واش معناها؟ لانيمال تاعك الفا اتر كراف يزيد يتقاس اكثر واكثر. دونك ننصحكم تيفيتيو هذه. عندك ان انيمال مالاد vous pouvez consulter un vétérinaire directement وربي يجيب الخير ان شاء الله. عبد الغني un cas a été déclaré à Mascara. ربي يجيب الخير. vibration ماشي. خويا مجيد car le virus devient plus virulent et résistant. C'est systématique. Ouais. Abdou Azdin Laïb, bonsoir, je suis arrivé en retard si vous me resumez. Donc, خويا عاود الفيديو، on a tout parlé, même خاوتي مي كونفرير مي كونسور راهم ثاني مدوا معلومات. دونك ان شاء الله عاود ان شاء الله الفيديو كي نكملوا ان شاء الله وربي يوفقنا ان شاء الله. هشام خليفي تهامي bonsoir, mes salutations pour mon docteur. Bonsoir, est-ce que la vaccination préventive change la qualité de la viande consommée? Non خويا ما تشونجاش. والدليل انه دي سي بيان سور تاع لابوراتوار دار بليزيور ايسي على لو فاكسان تاعو. لو ديلي داتونت ديجا اي نول. واش معناها نول؟ تفاكسيني اليوم وكل اليوم بعد. دونك ما عندوش ما يجيش اوب هيا روح هنا. دونك ما يقيسلكش لا فيوند، ما يقيسلكش لا فيوند خلاص. هاي عندي هاي واش ترقدي عمركم شتوا انشات عاقله مسكينه؟ شوفوا كيما نزها وتبغي كي نزهك. طبقي رجليك، طبقي رجليك. ايوا بابي هاي تفيبري. Khoya Majid, est possible le vaccin importé n'est pas compatible avec les souches sur le terrain. Bien sûr, Khoya. Qu'est-ce qu'on vient de dire? On a vacciné contre le sérotype O ou quel deux sérotypes déjà sur le terrain d'Erin Hala. Voilà. هذه يا خالتي بقاو معنا 28 اللي راهم يتابعوا فينا على المباشر. واش نقول لكم؟ ربي يوفقكم ان شاء الله، ربي يجازيكم بالخير ان شاء الله. نكتب ربي
اي فوالا، نلتقي في فرصة أخرى في موضوع يهم الساحة إن شاء الله. تحياتي القلبية. بون ويكاند إن شاء الله الناس اللي راهم في غدوة ويكاند إن شاء الله. تعاودكم أخوكم في الله يحييكم في أمان الله.